يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، رسول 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 يا رفيع العهد والذمم وحميد السعي والشيم، أمين آمين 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 يا رسول الله يا عندتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 والفقيض المهدي مدرف، منه بالإفلاس والآدم، رحيم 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 خير أن الفضل منتقب من عظيم الفضل والكرم، كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 رسول رسول رسول
رسول رسول رسول رسول رسول أمين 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 آمين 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 خاتم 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 خاتم